السلام عليكم. Bonjour, صافا كي دايرين لاباس عليكم؟ vous allez bien, لاباس عليكم. اليوم غادي نبارطاجيو معكم واحد الوصفه ديال البريوات بالكفته ساهلين دغيا كيتوجدوا في 10 دقائق. Rapidement aujourd'hui, en 10 minutes, une recette de bréouat à la viande hachée. مهم بلا ما نطولوا عليكم غادي نبداو في المقادير. Les ingrédients. غادي نحتاجوا واحد المقله نديروها تسخن، نديروا فيها شويه زيت سخن، نديروا واحد البصله مشلضه، Une poêle qu'on met à chauffer avec un peu d'huile et un oignon émincé, ومن بعد غادي نديروا الملحه البزار. sel, poivre. ملي غتحمر لينا هذيك البصله مزيان غادي نزيدوا عليها الكفته ديالنا. Quand l'oignon devient translucide, on rajoute notre viande hachée et a priori c'est 250 grammes de viande hachée aujourd'hui dans la recette. ميرسي. غادي نزيدوا الكفته وغادي نزيدوا عليها بحال اللي كتشوفوا دابا في الفيديو، غادي نزيدوا عليها واحد 3 معالق كبار ديال المعدنوس 3 grandes cuillères de madnous ou persil, بيرسيل وواحد شويه ديال القرفه، واحد الراس ديال المعلقه ديال القرفه. la pointe de la tête de la cuillère de la cannelle. Une pincée de cannelle pour faire ça. وصافي. وفي الاخر ملي غادي نبغيو صافي ملي غنبغيو نطفيو عليها البوطه عاد غنزيدوا واحد البيضه، ما نخلوهاش طيب حتى طيب. Une fois que la viande est presque cuite, on rajoute un œuf, qu'on laisse pas trop cuire. صافي هذيك الكفته طابت، زدت عليها واحد 3 ديال الكيريات، كيري ولا لافاج كيري ولا اللي عندكم. وغادي نزيد عليها شويه ديال الفرماج غابي. الجبن المبشور لي مونتال دونك t'as pas expliqué qu'on a rajouté 3 kiri 3 kiri 3 carrés de kiri. قولي 3 carrés kiri. 3 carrés de kiri. لا 3 carrés kiri بزربه 3 carrés kiri. قولي 3 3 carrés de kiri, un peu de mental. ou un peu. ايه اللسان ما فيه عظم ورمضان اللسان كيكون مدلي صعيب باش. دابا غنوريكم كيفاش طويو بريوات، راه كلشي كيعرف يطوي بريوات. بغيتي تطوي شي وحده؟ طوي بعدا نشوف واش باقي عاقل على ديك اللعيبه اللي وريتك عاد شوف. انا كندير السيجار داكشي ديال الطويان المثلثات قديم، كلشي كيدير مثلثات كدير فريده. لا ورا الانسان الواحد هو اللي يبدع في الشكل. ديما البريوات تكون نهار المثلث في الفطور، مره تلقاها مربع، مره فورما اللي غير موصوفه. هانتو كنلويو اللويه الاولى، كنلويو هكا، كنجيبو اللويه الثانيه طاك كنزيرو. حنا غادي حنا كنزيرو كنجربو الكاميرا. فوالا هذاك الشيء اللي بقى كندخلو فيه اللعيبه. هي بغيتي دير بسم الله. يلا صافي ها هي بريو متوازي متساوي الاضلاع. لا ماشي متساوي الاضلاع بس هكا كنديرو بسم الله كنديرو بحال هكا، كنسرحو مزيان، كنشدو الكفته ديالنا ماشي ديال حتى شي واحد. كنديرو بحال هكا وقيلا دات بزاف ماشي مشكل. كنشدو هاد الجنيب هذا، هاد القنيت هذا شفتوه، هاد القنيت هذا، وكنجيبوه لهنا بحال هكا. ملي كتجي بحال هكا عندنا كنزيرو كنجيبوه لهاك هاك العديان كيتلفونا، وكنجيو كنديرو بحال هكا. ها هي كما هنا، وكنديرو ليها بحال هكا. ها هي وكنديرو ليها. شي الناس حدايا راه غادي تفقسوا. تبارك الله عليك. نجي شوفي لها يعافاك. البريوه كتدفع، انا كندفع وهي كتدفع. المصيب تاع وجه حنايا قلنا تبارك الله عليك باش نسجل. اسم مصيب تاع وجه. دخلنا عليكم بالله سيداتي وسادتي. حيد واش هاد البريوه عوجه؟ ديك المره فوتيتو واحد على شكرا على الفوت ديالكم. ها انتم هادي راه ها البريوه واحد، ها ديال ناجيه. ها البريوه بلاتي نوري من جهه اخرى كتبان احسن. ها البريوه جوج ديال الامين. لا هادو بريوه اللي بغى يدير السيجار يدير السيجار راه كيجي ساهل، ولكن السيجار كياكل ورقه بزاف. لا خصو هذيك كيجي في الباط فيلو حسن، حيت هاد الورقه شويه قاصحه. الوصفه الجايه ان شاء الله نديرو السيجار في الباطفيلو. انت غدير ندير المحنشه، غندير المحنشه ان شاء الله بالباطفيلو الوصفه الجايه.
غندير بسطيله اش كنحنشها بالباط فيلو. البسطيله ديالاش محنشه ديالاش محنشه ديال الدجاج الدجاج واللوز وداكشي. يلا غيستي كونيكتي ها ندير لكم المحنجه. كنشري بسطيله واجده نديرها في كاربوميكس ونعمر بها الباط فيلو. لا ان شاء الله. المهم صافي غادي نكمل هذا الشيء طويان ديال البريوات، ومن بعد غادي نقليوهم في الزيت، واللي بغى يديرهم في الفران يديرهم في الفران، اللي بغى يقليهم في الزيت يقليهم في الزيت. هو هاد الورقه اللي كتوصعون بحال هاد الورقه لان ماشي حتى لهيه كتكون قاصحه شويه، ماشي هي شي ورقه ماشي بحال الورقه البلديه اللي كتكون الورقه هذه زوينه. هاد الورقه اللي كتوصعون بحال هاد الورقه لا ماشي بحال الورقه البلديه. دابا الورقه البلديه غير اللي زوين فيها هو انها كتمشي معك البليمه ليها بلا كيعجبني ملي كيكون كنسب البساط لداش تكون عندك الناس والمحنشه. اما هادي داكشي ديال الجولي جو صافي ماشي بسطيله ديال الدراري الصغار هادي صافي. وملي كتقليوهم كتاكلوهم يمكن لكم تحتفظوا بهم في الكونجيلاتور سينو قبل ما تقليوهم بطبيعه الحال، زعما الا بغيتو توجدوا بالزايد اون فوا لي نسيتيهم ساكن. لا كيبلو كيفهموا العربيه كيطير. Une fois les bréouates bien préparées, vous avez vu d'ailleurs comment je maîtrise l'art des bréouates. Une fois les bréouates bien préparées, bien pliées, ne vous restreignez pas déjà en fait à la forme. Ça peut se rouler en cigare, ça peut être en carré, en tube, en cône. L'essentiel c'est que ça tienne dans la friture ou au four, que ça s'explose pas. Donc le design c'est pour Instagram, donc ne vous inquiétez pas. Une fois que vous avez tout préparé, donc vous pouvez bien sûr les frire ou les passer au four. Si vous les passez au four, ce serait bien de les badigeonner avec une matière grasse un petit peu, histoire que ça ne noircisse pas. Et puis sinon vous pouvez les mettre au congélateur bien sûr avant de les cuire. Et puis les sortir, vous pouvez les mettre d'ailleurs directement congelés, soit au four, soit à la friteuse, pour les faire frire et les consommer après. Directement congelé بغيتي تشعل العافيه. ما كنديروش انا كونجيلي ديريكتومون. كتعمر ليا البوطه بالزيت. انت بغيتي دوزي ميساج ما بغيتش العافيه. نداء الاستغاثه. ما بريوات ملي قليناهم جاو على هذا الشكل هذا. علاش كتضحك؟ غادي نحل معكم وحده. دوقي؟ لا ما ندوقش. هما الوسط ديالهم كيفاش كيجي. لا ريحتهم زوينه والشكل ديالهم زوين حتى التقرميشه ديالهم زوينه. التقرميشه ديالهم يلا نتمنى الوصفه تكون عجبتكم، تكونوا جربتوها بالصحه والراحه. صيام مبارك ان شاء الله. صيام مبارك. ما تطردنوش.